رجالا ونساء صنعوا التاريخ. احكوا لأبنائكم ما لم يعلموه عن بطلة اغتالتها الماسونية وهي صاحبة الفضل الأول بعد الله في انتصار أكتوبر، وقدمت حياتها مقابل انتصار مصر. هي أجرأ وأفضل مذيعة أنجبتها الإذاعة والتلفزيون، صاحبة الفضل الأول في تدمير رادارات إسرائيل في سيناء عام 1973، شهيدة الوطنية وخصة اغتيال إسرائيل لها. تابعوني لنهاية الفيديو وإن شاء الله ينال إعجاب حضراتكم. فاصل ونواصل. جزيرة رجالة، جزيرة، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. أعزائي المتابعين، أهلا وسهلا بكم، أتمنى تكونوا بخير وصحة وسلامة. معكم إسلام صقر. اسم موضوع حلقة اليوم سلوى حجازي. إنها البطلة سلوى حجازي صاحبة 30 عملية مخابراتية نفذتها الشهيدة، والتي تركت وصيتها قبل سفرها لليبيا لأبنائها، وكانت تعلم إنها لن تعود إلى مصر إلا أشلاء، وكتبت فيها: لعلها تكون هذه آخر كلمات لي بينكم، أبلغوا عني من عاش لنفسه مات بلا أثر يذكر له، وستقص لكم عني الأيام. إني عشت لوطني فلا تتعجبوا، ستعلمون يوما إن ما اتخذته من قرار أفضل لي عند الله تجاه وطني مصر وأهله، وسيأتي يوما وتفتخروا بأمكم ليس كمذيعة إنما كمناضلة، واشتركت بحرب أعلم بإني لن أكون بينكم لأرى فيها صنيع عملي. وبلغوا أهلي من المصريين إن لم أعود فإسرائيل ستغتالني، ومن كشفني وأبلغ عني أعرفه جيدا، والآن هم خلفي من روما لمصر، وسأجدهم خلفي بليبيا، فإن استشهدت فلا تحزنوا وافتخروا بإني تركت لكم أثر طيب تفتخروا به، فلا تلوموني وادعوا لي بالرحمة، وقصوا على الأجيال قصة عاشقة لمصر وشعبها. المرأة الحديدية المصرية سيدة جهاز المخابرات العامة المصرية التي ضحت بحياتها من أجل مصر، نفذت 30 مهمة للمخابرات سرية، وكانت حلقة الوصل للمخابرات المصرية وعملائنا بالخارج. ساهمت في تدمير رادارات اليهود بسيناء. سلوى حجازي من مواليد الفيوم سنة 1933، مذيعة تلفزيونية مصرية، عملت وسيطة بين المخابرات العامة المصرية وعملائنا في الخارج بعد نكسة 1967. قامت بالعديد من المهام والعمليات المخابراتية الخطيرة في أوروبا وأمريكا وروسيا، حيث كانت حلقة الوصل الذهبية بين جهاز المخابرات العامة المصرية وعملائها في الخارج، وقامت بتوصيل رسائل وتعليمات عديدة من المخابرات العامة المصرية إلى عملائنا في أوروبا وأمريكا وروسيا. وقامت أيضا باستلام العديد من الرسائل السرية والمعلومات والخرائط الخطيرة من عملائنا في الخارج وتسليمها إلى القاهرة والمخابرات العامة المصرية، حيث قامت الشهيدة المصرية سلوى حجازي بتنفيذ مهمة مخابراتية سرية خارج مصر في أوروبا وأمريكا وروسيا. وآخر مهمة لها كانت رحلة مخابراتية إلى ليبيا في فبراير 1973، وكانت مهمتها استلام ميكروفيلم ورسومات تخطيطية لتحركات الجيش الإسرائيلي ومواقع الرادارات الإسرائيلية في سيناء. وفي رحلة العودة لطائرة سلوى حجازي من ليبيا، انطلقت طائرة حربية إسرائيلية لتعترض الخط الملاحي الجوي بين مصر وليبيا، والذي يتجه من ليبيا إلى إيطاليا واليونان وقبرص، ليدخل الأجواء المصرية عن طريق سيناء ثم إلى القاهرة. وبالفعل قامت الطائرة الحربية الإسرائيلية بإطلاق صاروخ على الطائرة المدنية التي تستقلها سلوى حجازي، فقتلت كل من كان عليها من الجنسيات المختلفة وعددهم 108، ونجا 5 أشخاص فقط، بينهم مساعد الطيار، ولكن الله شاء أن تصل الخرائط والميكروفيلم لمصر، حيث لاحظت سلوى حجازي بأن هناك من يراقبها ويراقب أمتعتها وملابسها قبل صعودها إلى الطائرة في ليبيا. لذلك قامت بتسليم الخرائط والميكروفيلم لضابط مخابرات مصري كان موجود في المطار لمراقبتها وتأمينها قبل ركوب الطائرة. وكانت هذه المعلومات سببا في تدمير أغلب الرادارات الإسرائيلية في الطلعة الجوية الأولى في حرب أكتوبر 73. رحمها الله وأسكنها فسيح جناته. وفي النهاية أتمنى تكون الرسالة وصلت لحضراتكم. حفظ الله أمتنا العربية، حفظ الله شباب مصر من كل سوء، حفظ الله مصر وشعبها العظيم، حفظ الله جيش مصر وشرطتها، ورحم الله شهداء الوطن. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. أترككم في رعاية الله وأمنه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.